ورحمتي وسعت كل شيء ورحمتي وسعت كل شيء يا الله أزنت سفينت كم يسايو نجارش مكاكل ملكتني عليه الصلاة والسلام بمثال يجلسا يسرد بتأن حديثنا هونما البخاري ومسلم بزكابوت يا عمر بن الخطاب حديثي عندك زي يا مركنيوش سبسب ببارنة يتيازو مركنيوش سبسب وده ملكتني بمتابت كذي عندي تسيت يهون نجار تفعل اللي قالش نا لكا يتأفبات اللجوم متفعل اللي قال سوسي ترامس اللجوات أفتوباتنا كذلك اللجوان ستاجين بتأمل السبولات وده هو استجتها أكفاو أتباتشو ملكتني يهنن ونيتها تملكتنا لصحابوش من الواتشو أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار يجي هون لجوان أسات وسط يمتتلي مسلاتشو هالويال يجي بزي هونيتها لا يجيك يمترار هنا للجوا يهني هالفكر نورات أسات وسط طيب التبالي يمتتلي مسلاتشو هالويال بزي زي صحابوش من الواتشو قلنا لا والله وهي تقدر على ألا تطرحه ما تيم متقال سكال تشالش درس مالتي مياسكددات يهون نجار تفترو سكال هون درس نا على متقال سكالش درس مالتي نو على متقال سكالش درس هنا تادر جمال بزي زي ملكتني عليه الصلاة والسلام نالو لله أرحم بعباده من هذه بولدها الله سبحانه وتعالى لباريو يجي النات للجوا كمتازنو يبلت أيازنا اللال